دلوقتي نفتكر مع بعض ايه الجوائز اللي موجودة. دلوقتي جايزة قيمتها 5000 جنيه لأول تيم كورس في مجال CNC من شركة ليزر. تمام. في بلس ان في بروجرام فاست كام فور فري أول مركز برضو. المركز الأول كان ميكر فيرست لود 1 year membership فيلا 307 ابني انكيبيشن كورس 5000 جنيه من ليزر الشيلد من ليزر 3K 3D printing تيم سكاي